اتصف بالدهاء والذكاء عكس ما كان يظهر أمام الكاميرا، وعرف كيف يخدع عدوه الذي عجل في إقصائه وقتله ليدفن معه عشرات الأسرار. لكن بعض تلك الأسرار استحال إخفاؤها، وكان أغربها على الإطلاق هو إخفاء القذافي ابنته بالتبني عن العالم. هذا الإخفاء الذي قام به القذافي أحرج الأمريكيين مرة عندما ادعى أنها قتلت بغارة أمريكية، وأحرجهم أكثر عندما اكتشفوا بعد 25 سنة أنها ما زالت على قيد الحياة، فخدعهم وأظهر مدى ضعفهم بعدما توفي. فمن هذه الابنة؟ ولماذا أخفاها القذافي؟ وأين تعيش الآن؟ تفجير برلين. قبل حوالي ربع قرن من الحملة الجوية التي قادها الناتو عام 2011 على ليبيا للتخلص من القذافي، وتحديدا في أبريل نيسان عام 1986، الجيش الأمريكي بالتعاون مع الجيش البريطاني يشن سلسلة غارات جوية على أهداف في جميع أنحاء ليبيا. وكان أبرز تلك الأهداف مقر إقامة القذافي في طرابلس بهدف اغتياله، والسبب كان اتهام الاستخبارات الليبية بالتورط في تفجير ملهى ليلي في برلين الغربية. وأتى التفجير ردا على إغراق الولايات المتحدة الأمريكية زورقي دورية ليبيين في خليج سرت. نظرت أمريكا لتفجير برلين على أنه تهديد مباشر لها، لأنه المقهى المفضل للجنود الأمريكيين لقضاء وقتهم فيه، وهو ما أسفر عن مقتل جنديان أمريكيان وامرأة تركية، وإصابة حوالي 230 شخصا بجروح بالغة، بينهم 79 مواطنا أمريكيا. كان رونالد ريغان آنذاك هو رئيس الولايات المتحدة، واتهم القذافي بشكل مباشر بالتورط في الهجوم ليقوم بفعل انتقامي، وذلك من خلال الغارات التي استهدفت ليبيا. كما كان ريغان يحقد على ليبيا بسبب تعاونها العسكري مع السوفييت. قتل في تلك الغارات نحو 60 من العسكريين والمدنيين، وأسقطت القوات الليبية مقاتلة من طراز F-111 فوق خليج سدرة. أدى ذلك إلى مقتل طيارين تابعين للولايات المتحدة. كان القذافي المستهدف المباشر من تلك الغارات، لكن اتصالا هاتفيا من رئيس وزراء إيطاليا بيتينو كراكسي في اللحظات الأخيرة أنقذه من الموت هو وعائلته. وجد القذافي في هذه الغارات فرصة كبيرة لإحراج أمريكا وإظهار نفسه بطلا أمام شعبه، فادعى أن ابنته بالتبني قد قتلت خلال القصف. وأشارت تقارير وسائل الإعلام الحكومية الليبية إلى أن ابنة القذافي هناء قد قتلت بالفعل. وبعد 25 سنة من وفاتها ظهرت هناء حية ترزق. فكيف تم الكشف عن هويتها؟ وأين تعيش الآن؟ الطبيبة هناء القذافي. بعد انتهاء الغارات الأمريكية عرض القذافي جثة طفلة رضيعة أمام صحفي أمريكي وأخبره أنها قتلت، لتصبح بذلك هناء أسطورة سيستغلها العقيد إلى أبعد الحدود، فأطلق اسمها على العديد من المؤسسات الثقافية. وفي عام 2006 أقام احتفالية كبيرة بمناسبة مرور 20 سنة على وفاتها. كانت هذه الكذبة ستبقى حقيقة قائمة لولا أن ثورة 17 من فبراير تداركت الموقف. لكن قبلها ب10 سنوات، وتحديدا عام 1999، نشرت وكالة أنباء الصين الجديدة صورة تجمع القذافي وعائلته مع نيلسون مانديلا، وفي الصورة تظهر مراهقة عمرها 14 سنة، قيل في حينها أنها هناء القذافي، لكن بدون وجود أدلة كافية. وبالعودة إلى العام 2011 نشرت صحيفة ديفيلت الألمانية الأشخاص المقربين من القذافي الذين جمدت أموالهم في بنوك سويسرا، ومن بين تلك الأسماء كان حساب لشابة اسمها هناء القذافي. لكن الدليل الدامغ على أن ابنة القذافي ما زالت حية هو العثور على وثائق سرية في السفارة الليبية في لندن تشير إلى سفر طبيب أسنان بريطاني عام 2008 لعلاج فتاة اسمها هناء. كما عثر على وثائق في بيت القذافي بباب العزيزية تشير إلى أن فتاة اسمها هناء القذافي
كانت قد أتمت دورة باللغة الإنجليزية وحصلت على شهادة من المجلس الثقافي البريطاني في طرابلس الغرب، بالإضافة أيضا إلى وثيقة دخول إلى امتحانات كلية الطب في جامعة الفاتح بطرابلس، وأنها مارست مهنة الطب لعدة أعوام في طرابلس. أما عن مكان تواجدها الآن فلا أحد يعلم أين تقيم، لكن توقعات ترجح أنها تتنقل مع عائشة ابنة القذافي، وآخرون يقولون أنها تعيش في تونس. لكن الحقيقة التي لا تقبل الشك أن هناء ما زالت على قيد الحياة. فهل ترى ما فعله القذافي كان قرارا صائبا؟ أخبرنا رأيك في التعليقات.